حبايب قلبي، رجعنا لكم بعد ما شربناهن حليب وجبناهن. ما ردنا نسبح لان عمارهن اقل اسبوع. شربناهن حليب وجبناهن فما يركضن على مكان. كانن هناك ومطرت عليهن مطرة ماكو هيك، كان مغطايات خطية والله، مغطايات ولا احنا المطر جو وطلعت الناقعات، فما ردنا نسبحهن، نخليهن هيك هنا نكبرن شوي، خاف يموتن. توهن يلا كظن القاع، مو شوية جو حلو شمس البتي شوي يفتشن. خطية ما يستاهل، وحدة ميتة ذبيناها. امها ذيك ماتت بحادث. صارت كبرها ديك. الله يرحمها، هاي خطية امي ظلت تبكي عليهن والله. هاي البزونة، لا بزونة ولك بزونة دعمت هنا. وين البزونة؟ ما بزونة مالتنا البيضة دعمت هنا ولك. لا جابت 4 خطية، واحدة ميتة، 3 على 3. شربتني حليب بس ما ردت اسبحها. زين خطية والله. حبايب قلبي راح نظل وياك ومني كبرا شوي شوية. تحياتي لكم من البصرة، قضاء مدينة قضاء الشهداء، العراق العظيم. ما يستاهلون والله العظيم، بدون الأم كل شي ما يسوى.